راديو الأهرام يقدم حياة النجوم، أسرار وحكايات فيها الحلو وفيها المر، نجاحات وإخفاقات. تعالوا نتكلم معاهم عن اللي جاي واللي فات في أنا والنجوم مع ريهام مازن. ورجعنا لكم تاني مع المايسترو نادر عباسي واللقاء الشيق الممتد لنعرف منه أسرار طريق الكباش والاحتفالية. استخدام بقى اللوحة الفنية يا مايسترو الشهيرة بتاعت الثلاث عازفات للهارب اللي حضرتك قلت عليها والعود والناي، الاختيار ده كان من مين؟ مني، من حضرتك. لان لما هم طلبوا مني ان انا يعني هيبقى في اغنيه لحتشبسوت، قلت دي فرصه ان يبقى ده الجو الحريمي في الموضوع، اللي انا بحب يكون دايما موجود ومتواجد. عنصر المرأة في الاحتفالية. وخلي بالك ان في الموسيقيين ودايما في المعابد وفي الجدران العازفات دايما ستات. ده حقيقي، وعنصر المرأة على جدران المعابد ما شاء الله يعني كتيرة جدا. طبعا. بعدين عند حتشبسوت بالذات كمان اللي هي اصلا حكمت كل ده طبعا، وكان ليها يعني انفلونس مهم جدا، تأثير مهم جدا على كمان حكايه طريق الكباش والاحتفاليه ديت. ايوه. طيب بالتالي بقى الجو العام بتاع السيدات اللي هيكونوا مع حتشبسوت، قلت ايه احسن ان انا اجيب اللوحه ديت واكررها 5 مرات. يعني 5 هاربات، 5 عود، 5 ناي، 5 بركاشن، كلهم بنات قاعدين جروب بيلعبوا مع بعض، لان المعبد كبير جدا. فلو جايب جروب واحد بس ما كانش هيبقى كافي، او يعني هيبقى صغير قوي على المعبد الرهيب ده. فبالتالي جبت 5 وحطيناهم على بلاتفورم كده، وكان الجو العام ان حتشبسوت بتطلع من المعبد بتاعها وبتنزل وبتلاقي العازفات وبتغني وهم بيلعبوا معاها، والرقص كله بناتي وكده. فكان الجو اتموسفير، بالذات ان بعد كده اغنيه امون كلها رجالي نوعا ما، فبيبقى فيه كونتراست ازاي اني اقدر انفذه. وحضرتك بقى كنت مركز مع برضو نوعية الرقص والكوريوجرافر. هل كنت بتقول له مثلا اللي هو مدرب الرقص، كوريوجرافر اللي هو مدرب الرقص، كنت بتقول له يعني المزيكا دي تتطلب كذا او كذا، ولا لا انا هو بياخد مني الموسيقى، الجزء اللي هيبقى فيه رقصة بياخده وبيصمم الرقصة، تمام، وبعد كده بنشوفها انا والمخرج وناس كتيرة جدا، ونقول له احنا عايزين بعض الملاحظات يعني كده فيري جود، او مثلا الريتم عايزه اكتر شوية يا ريت او بتاع، لان في رؤية للمخرج كمان. بس فبالتالي كله هو تيم ورك وفريق جماعه. طبعا ده مهم جدا. طبعا اهم حاجه التيم ورك. لو ما فيش تيم ورك ما فيش حد هيفهم حد ولا يبقى فيه تجانس. صح. اختيار الاشعار المصريه القديمه كان بيكون ازاي يا مايسترو؟ يعني هو دكتور بقى ميسر عبد الله، هو في الاول قلت له انا عايز انشوده البدايه، ان انا ابتدي ازاي هبتدي الموكب. ففي هنا نداء اول. هو كنت انا قريت ان في اشعار كتيره جدا، ولقيت حاجه اسمها زي النداء الاول هو قبل ما بيبتدوا. فقلت له انا عايز تجيب لي كام حاجه ان انا اختار منهم. تمام. فجاب لي فعلا النداء الاول ده، فاخترت منه كذا سطر ان انا ابتدي بيه الاحتفاليه. طيب بعد كده قلت له انا عايز انشوده الامون، برضو كانت بتحصل في القبط، فجابها لي. طيب قلت له دلوقتي عندي مشكله ان في وقت لازم نفصل بيه الموكب من خروجه لدخوله على معبد الاقصر، فانا عايز انشوده نطلع بيها على حتشبسوت الدير البحري نقدر نفصل. هنا كانت مشكله، لان احنا هنا في الضفه الشرقيه، فبالتالي كله عن الحياه. الدير البحري كله هنا عن الموت. ايوه. وكل المقابر هناك. طيب ازاي يقدر يجيب لي حاجه ليها علاقه بالاحتفاليه لحتشبسوت؟ فبالصدفه لقى في دير الاعمده في الكرنك انشوده تتويج حتشبسوت. اوكي. وهي متكرره في معبد الدير البحري موجوده. اي نعم متدشدشه زي ما بيقولوا، بس في جزء منها بيؤكد ان الانشوده ديت كانت
حتشبسوت التتويج حتشبسوت. تمام. طيب وبتتكلم عن ايه؟ لأمون اللي هو في الموكب ماشي. طيب يبقى هي دي كانت احسن حاجه. فدي اللي كانت العطره شويه اغنيه حتشبسوت لما لقيناها خلاص. وكنتوا بتستعينوا يا مايسترو بناس يعني كانت دارسه طبعا هيروغليفي وكده، عشان هم دول اللي يقدروا يقولوا لكم ايه اللي يطلع، وانت على هذا الاساس بتقرر ده. ما هو كله احنا بناخد الحاجات المدونه الحقيقيه، مش هنألف. طيب اغنيه حماقي ولارا اسكندر برضو كانت عامله شغل عظيم. هل المايسترو نادر عباسي له بصمه في الأغنيتين دول ولا كان عمل موسيقي منفصل؟ عمل موسيقي منفصل تماما. انا كان كل تركيزك في الانشودات يعني حتشبسوت هم ادوني ان انا اركز في الموكب. لكن اي حاجه تانية خارج الموكب ما كانش ليه علاقه. طيب برضو بالعودة لحفل موكب المومياوات كده، كان أول مرة بيتم عزف أوركسترا لايف. إزاي حضرتك تعاملت مع الحدث ده؟ هو فعلا هي حاجه تاريخيه وحاجه اول مره تحصل في التاريخ. ان اوركسترا في الهارمونيك اللي هو اوركسترا بتاع حضرتك في الهارمونيك يونايتد مش كده؟ بالظبط. طب ليه ما سميتوش في الهارمونيك ايجيبشن؟ يعني في الهارمونيك فيينا دي احسن. فيينا في الهارمونيك فيينا في الهارمونيك دي من احسن الاوركسترات في العالم. ليه ما سميتوش ايجيبشن في الهارمونيك مثلا؟ او كايرو في الهارمونيك. او كايرو. طيب بس انا بتهيألي في كايرو مش كده؟ بالظبط. هو في لازم نختلف. غير كده بقى لا مفيش كايرو، بالتالي في ايجيبت مش كايرو. المهم ان لا ليه يونايتد؟ عايزين نعرف اليونيتي دي جت منين؟ وحده ما هو الاوركسترا وحده. يعني حاجه بنوحد العازفين باجناسهم بدياناتهم باختلافاتهم بالشرقي والكلاسيكي. فيبقى انت هنا بتعمل يونيتي، يعني انت مش عايز انا اتحاد بالزبط. ده اتحاد بين كل الناس، حتى العازفين بتوع اوركسترا سيمفوني مع اوركسترا بتاع الاوبرا مع اوركسترا اسكندريه، الكورال اخد عازف كورال من الجزء ده او كورال ده، اعمل لهم اتحاد مع بعض. فبالتالي احنا كلنا بنتحد عشان نعمل عمل واحد. فبالذات حتى لو جالي عازفين اجانب عزفوا مع اوركسترا، ما هو ده اتحاد بين البره ومن هنا جت فكره اليونايتد. بالظبط. انا عايز الموضوع يبقى مفتوح، مش مقتصر على بلد او كده. انا كلنا يونايتد. فاحنا كده بالتالي يعني بالنسبه لي عندي فرصه اكبر ان انا اقدر احط حاجات مختلفه. حتى لو عملت جاز مع الاوركسترا، هو ده اتحاد الجاز. بالظبط. بتقدم هي دي الفكره. فهو ده الاتحاد الفيلهارمونيك في الاوركسترا. مايسترو نادر برضو ازاي تم اختيار الفنان هشام نزيه لوضع موسيقى المومياوات؟ هو هشام نزيه كان من الاول هم متفقين معاه ان هو يعمل المومياوات، وهو اللي رشح. لكن حضرتك كنت عارفه من قبل كده؟ انا عارفه كويس جدا، وعملت له فيل الازرق وعملت له كذا موسيقى. وفي الاخر هو قال لهم كان في اقتراح ان هم يعملوها برضو بري ريكورد كده. لما اختاروا ان يبقى الاوركسترا لايف قال لهم يبقى نادر عباسي، يا ريت هو اللي يجي بالاوركسترا بتاعه. فهو كلمني في التليفون وقال لي يا ريت ان احنا نتعاون مع بعض ويبقى في اوركسترا اليونايتد والكورال كبير جدا ونعمل العمل ده. طبعا انا في الاول لقيت ان حاجه هتبقى صعبه جدا، ان احنا مع موكب ماشي في حته ثانيه خالص. طبعا ان الاوركسترا يلعب في مكان ثاني خالص ويبقوا مع بعض سينك. طيب ازاي نقدر نعملها؟ انا كان عندي نوع من انواع الاطمئنان، مش عارف ليه. ان انا بالنسبه لي كشغل ان انا امشي مع الموكب مش مشكله. المشكله بس في النقل. مين هيقدر ينقل لي الموكب على شاشه وانتوا تنقلوا له الصوت في ساعتها، مفيش ديلاي. هي دي كانت المشكله، ازاي نقدر نظبطها. لما ظبطوا لي الموضوع ده خلاص طلعت روعه. انا بالنسبه لي مفيش مشكله بالزبط. لان انا هقدر امشي كل الموكب ده مع اوركسترا، لان هم عارفين ان انا هيبتدوا خلاص. وهم ومرنتهم بقى. بيتهيألي ده كلهم كانوا على
استعداد في نفس الوقت مع بعض. بالظبط. دي بقى بروفات، فدي ما كانتش مشكله بالنسبه لي، على قد تكنيكيا كانت مشكله ان احنا نظبطها. وكانت اول مره تحصل في العالم، ان احنا زي دايما المواكب زي ما بنقول ان هي بيبقى ماشي عربيات كده نص نقل فيها فرق وناس روك بيلعبوا مع الموكب. أيوة. في البرازيل، في فرنسا كده. لكن ان اوركسترا في الهارمونيك وكورال بالحجم ده يبقى في قاعه وهم في حته تانية خالص وماشيين بالظبط مع بعض، طبعا صعبه كانت جدا. صعبه جدا. المايسترو نادر عباسي، هل بتعتمد على جيل معين من العازفين في الأوركسترا بتاعتك، ولا بتحب دايما تجدد وتعتمد على الشباب؟ لا بصي، انا بعتمد على كفاءه. الشاطر هو ده مكانه، يعني اي مكان لو عنده 70 سنه او 7 سنين او 7 سنين، لو هو المكان ده هو يستحقه وبحبه بكرهه وعايزه مش عايزه، مش دي مشكلتي. بالظبط، دي حاجات مش معايير الحكم. فلان احنا هنا في مصر، انا اتعودت ده في اوروبا بصراحه، ان ماليش علاقه بالشخصيه، انا ليا علاقه بالعزف بهذا العزف. مجنون بقى دماغ بالظبط، انا بحبه لكن ملتزم وشطور في آلته، فخلاص ده مكانه بس. طب انا بقى هرجع على ذكر اوروبا واللي حضرتك قلته. قول لي بقى، حضرتك درست في اوروبا ايه؟ بصي، انا اصلا متخرج من مصر، دارس آلة موسيقية وتأليف موسيقي اللي هي اسمها اسفاجات وتأليف. طلعت بره، كملت دراسات العليا وخدت دكتوراه في الفاجات، ودرست الغناء الاوبرالي وخدت فيه ماجستير ودكتوراه. والتأليف كان معايا بكالوريوس، بعدين خدت دبلوم قيادة. بس خلي بالك ان التأليف الموسيقي وانا بتخرج مصر، هو القسم ده اسمه تأليف وقيادة. فاحنا بندرس نوعا ما بس بطريقه مبسطه خالص، كومبوزنج مش كده؟ كومبوزنج اند كوندكتنج. فبالتالي احنا بناخد اوريدي التأليف وقيادة، بس القيادة بتبقى بشكل مبسط جدا، لان دايما المؤلفين لازم يعرفوا ازاي يقودوا مؤلفاتهم، هم بيوصلوا المعلومة للعازف. لكن لما طلعت بره بقى درستها بجدية ومارست القيادة قبل بقى ما ارجع ان انا امسك اوركسترا اوبرا القاهرة هنا. هايل. برضو المايسترو نادر عباسي قدم حفلة الحقيقة رائعة، وتعاون مع الجميلة اللبنانية ماجدة الرومي. كلمني عن الكيمياء كده، الكيمستري اللي بينك وبين ماجدة يعني في الشغل. لا هي انا اول وايه اللي بيميزها وهي على الستيج على المسرح؟ اول مره كنت انا في فرنسا بقود اوبرا باترفلاي في اوبرا فرنسا. كلموني قالوا لي في حفله ماجدة الرومي في الهرم وعايزينك تقود. قلت لهم انا بصراحه في الاول يعني قلت لهم انا ما بقودش، يعني ما بصاحبش مغنيين عربي. ايوه فانتوا عايزيني ليه؟ ما تجيبوا ناس متخصصه في الموضوع ده، في ناس احسن مني كتير في الحته دي. قالوا لي لا انت ما تعرفش، لان ماجدة الرومي الاوركسترا بتاعها اوركسترا يعني عايزه مايسترو مش مجرد أي حد. شكل يعني. فبعتوا لي المزيكا، لقيت فعلا الاوركستريشن عجبني جدا، وفي حاجات مزيكات حلوه قوي وراقيه جدا. وطبعا هي قد ايه انا بحبها من عوده الابن الضال اصلا. طبعا. فلما شفت النوت الموسيقيه لقيت ان فعلا الشغل محتاج قائد، وان هيكون ليا دور. ما انا مش عايز اعمل حفله اكون بس مجرد المنظر، ان واحد يطلع شكل يعني شكل بالظبط. فوافقت فعلا، وكانت حفله في الهرم وكنت مبسوط جدا. كانت اول مره اكون اوركسترا الاتحاد الفلهارموني عشان الحفله ديت. كانت 2015 وكانت حفله كبيره جدا. كانت شاريتي للمستشفى الحروق مع هبه السويدي. وكان حفله كبيره جدا، وطبعا مكان خرافه، وكان ليا شرف ان انا اعمل حفله واتبسطت جدا من ساعتها. وهي كل ما بتنزل مصر تعمل حفله طبعا بنحاول ان احنا ننسق مع بعض، حتى لو انا مش فاضي ما بيعملوش الحفله. يعني هم لطاف جدا جدا جدا. يعني عندنا علاقه حلوه قوي، بدرجه ان انا دايما يسالوني الاول هل فاضي اليوم ده؟ لو مش فاضي يغيروا على اساس يقولوا يرتبوا بقى على هذا الاساس حفلتهم الاوركسترا، وانا اكون فاضيين عشان مش عايزين حد تاني. دي حاجه. غير بقى ان هي كشخص راقيه جدا، مثقفه جدا، طبعا رقيقه قوي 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 قوي. عندنا كيمياء مع بعض قد ايه جميله. وهي عشان انا مغني اوبرا وساعات بتاخد حصص معايا اوبرا وحاجات كده، فلينا علاقه لذيذه قوي مع بعض. تمام. كمان قدمت حفل الحقيقه كان مبهر مع السوبرانو فاطمه سعيد.
في نادي الجزيرة. كلمني عن كواليس الحفلة وخاصة كمان الفيديوهات اللي انتشرت حوالين الرقص مع فاطمة. وأنا بصراحة أول مرة أشوف مايسترو في الحقيقة في حياتي يعني متفاعل مع المطرب لدرجة إنه يرقص معاه. هل يعني ده يعني بيكسر التابوهات المتعارف عليها؟ اكيد. هو في حفلات كتيره جدا، مثلا بالذات حفلات راس السنه المايستروهات بيحاولوا يبقوا كاجوال او يعني مختلفين، لان طبعا المايسترو دايما في دماغ الناس ان هو واحد كده لابس ومكشر والبدله سواء بقى ليها ديل او مش لازم بقى، احنا ما شفناش معاك الحاجات دي، لكن ايه بيبقى سيريس قوي مور ذان يعني نيدد يعني. ايوه صح، ده حقيقي. لا هي حفلات بقول لك راس سنه بيبقى في ماتشات كتيره جدا بيبقوا جد طول السنه، بس بيجوا في حفله راس سنه بيحاولوا يبقى كول زي ما حضرتك بتقول مع الجمهور، وده لازم في الاحتفال. فليه لا ان الواحد يتفاعل مع الجمهور؟ ده شيء مهم جدا ان هو يجذب الجمهور، بس الطبيعه مش مصطنعه، يعني بتيجي طبيعيه. يعني حفله اول حاجه فاطمه سعيد انا شفتها وهي كانت جايه تاخدك للرقص وانت رحت بالظبط. وهو اصلا فالس وجزء موسيقي الاوركسترا ممكن يلعب لوحده شويه، فيا دوبك يعني عملنا خطوتين مع بعض، وبعد كده راحت هي طالعه يعني جميله قوي. راحت هي طالعه كمان تقود، قالت لي انا عايزه اقود، خليتها تقود. ليه يعني الفكره ان نخلي الجمهور يشوف حاجه مختلفه في مقطوعه، واي نوت. فده كان هي فاطمه سعيد اصلا من الناس اللي احنا كلنا فخورين بيها جدا، ان هي فعلا عالميه. يعني بتغني في اكبر اوبرات في العالم ومع اشهر الناس في العالم. فكان ليها كمان النازله ديت يمكن من اول مره نسمعها، وهي من الناس اللي بتغني حاجات كتيره مختلفه. بتغني اوبرا، بتغني ميوزيكلز زي فانتوم اوف ذا اوبرا، بتغني عربي زي اعطيني النايه واغني، عملت نشيد القسم بتاع عبد الوهاب. يعني صوتها منوع جدا تحفه. فبصراحه كانت حفله انا كنت سعيد بيها جدا وفخور بيها جدا. هنطلع فاصل ونواصل حوارنا الجميل مع المايسترو العظيم نادر عباسي والحوار الشيق، واستنونا. فبالتالي انا بكون خلاص عشقت العمل، فلازم اكون انا متاثر بيه جدا عشان اوصله صح. 8 سنين مع الاوركسترا و10 سنين مع الاوبرا. انا بعشق بوتشيني.